جميع أيام الأسبوع. وعمارة المسجد يجب أن تفعل بمختلف الأنشطة الدعوية والتعليمية، ويجب أن تكون المساجد حواضن تربوية للناشئة، وعنوانا للإصلاح الاجتماعي، ومظلة لتوحيد الجهود الدعوية. أيها المسلمون، ولأهمية الهجرة النبوية في تاريخ الدعوة الإسلامية، فقد اعتمد الخليفة العادل عمر بن الخطاب رضي الله عنه احتساب بداية التاريخ الإسلامي بها بناء على الحساب القمري للأشهر، حيث ارتبطت الأشهر القمرية بالعديد من الأحكام الشرعية من احتساب الزكاة وبيان وقت الصيام والحج، وكذلك احتساب العدة وسن البلوغ والحضانة وغيرها من الأحكام الشرعية. ولذلك فإن المطلوب منا هو إعادة الاعتبار لهذا التاريخ من خلال التعريف به أولاً، ثم العمل به بذكره عند إصدار الوثائق الرسمية والمراسلات والصحف والمجلات، كما لا بد من استخدامه في المدارس والمؤسسات التعليمية بأن يذكر في كل يوم للطلبة حتى يؤلف ويحفظ. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على إحياء أحكامه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد شبابنا وأبناءنا وجنبهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين ووحد بين صفوفهم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم تقبل منا أعمالنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم واحفظ لنا المسجد الأقصى المبارك من كل سوء، واجعله عامرا بالإسلام والمسلمين. اللهم اكتب لنا فيه أجر المرابطين إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا تقبلا. اللهم وارحم المستضعفين والمظلومين في كل مكان، وارفع البلاء عنهم يا رب العالمين. اللهم اجبر كسرنا وارحم ضعفنا واكشف همتنا ونفس كربتنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم وارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة يرحمك الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا
إله إلا الله. استقيموا إلى الصلاة، استووا يرحمني ويرحمكم الله. تراصوا. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم
إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. نصلي صلاة العصر قصرا للمسافرين. استووا. الله